نجمة السينما العربية، نجمة أصبح حديث الشارع المصري. عايز تهدنا يبقى لازم تسمع النجم الفنان أحمد عبده. عايز اقول لك ايه السياكه دي؟ بس ثواني ثواني ما تقولش حاجه. انا بنعمل عشا كوعه في الفرح. يا اقل حاجه عشا كوعه في الفرح. اقل حاجه على البيت. ارض مصر. ابو مصر حبيبي. يلا نسمع النجم القادر العظيم احمد عبده من بلدنا شبرا الخيمه. الله اكبر. ايوه. اللي نور علينا الدنيا محمد العجوز المنوفيه بفرحه المنوفيه. نسمعك يا ابو عبدو القطر السبب كويس اللي قدامك ده وزير الامن الغذائي في مصر مصطفى النوبي بيقيد اللي في خير يسأله يا عم حسن يا فرقد يا رضا عشيشة احمد سوزوكي عايز 100 وجهة البلد احمد سوزوكي عايز 100 حبيبي عبد الله باشا حمادة ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا سامع ابو ميار فين اللي كانوا معايا مصطفى عبد النبي جد بلدنا خلي بالكم النجم احمد عبده ده من نجوم الكبار قوي من نجوم مصر الكبار قوي هتحس بشوقك يا ارضه تحيه كبيره للنجم محمد ارضه يا حبيب قلبي المحترم فين اللي كانوا معايا جنبي انا ورايا بصيت يا ناس في مرايا ما لقيتش خير وبس عيش ملح راح في مجاري وانا كنت مش داري اعلامي عشت الحياة اكباري 14 صباح حد محمد الطير وصل وقت وصل خطة والسكر والارباب الكفاح حب الغلط واللي ملوش منفع هجري يا مصر نامن مين في دنيا كلها خاينين وكل الناس بقت تكذب ومش سالكين ومش عارفين نصدق مين عشان بنخاف بقينا نشك في ايدينا وبنخون في العرب حتى ناس فينا مش عارفين طريقنا منين وانت ما في نزال
الكشات الكشات والطمع في نزال حب مين يا عم فوق هي مش ياخدوها درع الصلب ما بيتلي وش ايدي ماليش مصلحة كلب مش سيدي يلا نلعب الجولة دسريدي ما بعتمدش يا صاحبي حال كن في وشي قالولي انت كفاك نفسي اشوف واحد عنده براءة اسمه راجل مكتوب في بطاقة كل الخير اللي هيلعب منهم الناس اللي جاية فيس تو فيس واجهني بكان اللي خان اللي خان حاج احمد الممدوح يا وحش كان اساسا جبان لما ما عارفش يكون شبابي انا عليا وسخ كلام مش كل شاب بيتخلق يفكر نفسه قلق يا صحبة طفش وشلق وقتك ما يتحليش الشارع عايز الولد اللي يشرف بلد ما تصحى فهو يلان لازم تكون لعيب الحبل عالجرار شايف كتير اخصام عيار وضرب نار